أهلا وسهلا فيك بدورة من جيد إلى عظيم. المدرب معاذ الشحمه. مدرب المهارات معاذ الشحمه، مدرب معتمد من الجامعة الأمريكية للعلوم بولاية أوريغون، أمريكا. مدرب معتمد من الأكاديمية العربية لحلول التدريب والاستشارات التدريبية، مصر. مدرب معتمد من حملة تدريب وتأهيل 1,000,000 شاب سوري. كاتب كتاب أسرار الجاذبية الذي حقق أعلى المبيعات دوليا. كاتب العديد من المقالات في العديد من المنصات الإعلامية مثل شبكة الجزيرة، النجاح نت، مقال، منتدى المرأة الخليجية، الشهاب نيوز، بصائر، كرمول، فلسطين الآن، وغيرها. تقدر تتواصل معي شخصيا مع مدرب المهارات معاذ الشحمه على مواقع التواصل الاجتماعي: فيسبوك www.facebook.com/muazshahme.official، وعلى قناتي على يوتيوب معاذ شحمه، بالبحث اعمل معاذ شحمه MOUAZSHAHMEH، واعمل سبسكرايب بالقناة ليوصلك كل جديد. التمرين الأول بدورة من جيد إلى عظيم. ما هي أهدافك من الالتحاق بدورة من جيد إلى عظيم؟ حدد ليش التحقت بدورة من جيد إلى عظيم. حدد 10 أهداف على الأقل. العقل بيتحفز لما تكون حاطه أهداف مسبقة. كل ما كان عندك أهداف قبل عملية التعلم، كل ما زادت فعالية عملية التعلم عندك. 2. ماذا تتوقع أن تعرف في دورة من جيد إلى عظيم؟ حدد 5 توقعات على الأقل. نحن من وين اعتمدنا دورة من جيد إلى عظيم؟ اعتمدناها طبعا من كتاب من جيد إلى عظيم، لماذا تقفز بعض الشركات إلى النجاح والبعض الآخر لا، لجيم كولينز. هذا الكتاب. من جيد إلى عظيم لجيم كولينز. Good to great. Why some companies make the leap and others don't. The Jim Collins. طبعا اعتمدنا بشكل رئيسي على هذا الكتاب خلال هاي الدورة، وراح نتكلم عن
ليش اخترنا هذا الكتاب؟ أول شيء عملية التصفية لاختيار الشركات التي قفزت من جيد إلى عظيم. فريق عمل كولينز اختار بناء على 4 عمليات من التصفية والفلترة. التصفية الأولى 1435 شركة مختارة من قائمة فورتشن 500 بأمريكا من عام 1965 لعام 1995. التصفية الثانية صاروا 126 شركة تم اختيارها في تحليل نمط البيانات الكامل لمركز CRSB. بعد عملية التصفية الثانية مرحلة التصفية الثالثة صاروا 19 شركة تم اختيارها ضمن تحليل الصناعة. والمرحلة الرابعة من التصفية صاروا 11 شركة هن اللي عملوا عليهم البحث. 11 شركة تم اختيارها ضمن مجموعة الشركات التي قفزت من جيد إلى عظيم. 11 شركة اختاروها فريق عمل بحث كولينز. ال 11 شركة هاي كل شركة لها شركات مقارنة يلي ما قفزت من جيد إلى عظيم، وفي 6 شركات تنمية غير مستدامة. شو هن ال 11 شركة اللي اختارها فريق عمل كولينز؟ 1 ويلز فارغو خدمات مالية. 2 سلسلة صيدليات والجرينز، طبعا كل هاي الشركات بأمريكا. اختصر مجال بحث فريق عمل كولينز بأمريكا نظرا لتوافر بيانات هاي الشركات لدى فريق عمل البحث. 3 خدمات تقنية بتني موز. 4 صناعة السجائر والتبغ فيليب موريس. 5 منتجات الصلب نيوكور. 6 شركة بيع بالتجزئة كروجر. 7 منتجات ورقية كيمبرلي كلارك. 8 ماكينات الحلاقة جيلت. 9 الرهن العقاري فاني مي. 10 الأجهزة الإلكترونية سيركت سيتي. 11 شركة رعاية صحية أبوت. ليش ما اختاروا شركات تقنية؟ طبعا في كثير شركات تقنية درجت ضمن القائمة، وإنما استبعدوها لأنه حطوا معيار تحقق 3 أضعاف الربحية خلال 15 سنة. أغلب الشركات التقنية ما حققت المعيار 15 سنة لأنها كلها جديدة، فلذلك استبعدوها من مجال البحث. المقدمة يقول بيريك ماركهام وست ويذ ذا نايت. الفضول الذي لم يتم إشباعه هو ما يجعل الموت صعبا للغاية. الجيد هو عدو العظيم. أثمر سعي فريق عمل جيم كولينز الذي استغرق 5 سنوات على العديد من الرؤى والأفكار، بعضها مدهش وينافي المنطق السائد تماما، إلا أنه ثمة نتيجة عملاقة واحدة تفوق النتائج الأخرى. إنهم يعتقدون أنه بإمكان أي منظمة تقريبا الارتقاء بمكانتها وأدائها إلى حد كبير، بل وربما تصبح عظيمة إذا طبقت بعناية إطار عمل الأفكار الذي أماطوا عنه المثال. في كثير كتب طبعا تحدثت عن موضوع العظمة والقيادة، وكتب علمية ممكن نستفيد منها، وخاصة كتب جون ماكسويل اللي استفدنا منها بكثير من أفكار الدورة. جون ماكسويل كثير من كتبه استفدنا منها بدورة من جيد إلى عظيم، إضافة لكتاب من جيد إلى عظيم لجيم كولينز. من المهم إدراك أن فريق عمل جيم كولينز توصل إلى جميع المفاهيم
الواردة في كتاب من جيد إلى عظيم من خلال الاستنتاجات العملية من البيانات مباشرة. لم يبدأوا هذا المشروع بنظرية يودون اختبارها أو إثباتها، فقد سعوا لبناء نظرية من نقطة الصفر فصاعدا ويستمدون من الأدلة المباشرة. ضعت في اعتبارك نقطة رئيسية واحدة. لا يتمحور كتاب من جيد إلى عظيم حول الاقتصاد القديم، كما أنه لا يدور حول الاقتصاد الحديث، بل إنه لا يدور حول الشركات المختارة أو حتى عن العمل التجاري في حد ذاته، إذ يتمحور جوهريا حول شيء واحد فقط: المبادئ الخالدة للقفز من جيد إلى عظيم. إنه يتعلق بكيفية أخذ منظمة جيدة ماشي حالها وتحويلها إلى منظمة تحقق نتائج عظيمة مستدامة، باستخدام أي تعريف للنتائج ينطبق على منظمتك بأفضل صورة ممكنة. شو هو النموذج من جيد إلى عظيم اللي راح نناقشه خلال هذه الدورة؟ النموذج بيتكون من 7 أفكار رئيسية، اللي هي مستوى القيادة 5. راح نتكلم عنه بتفصيل بفكرة مستوى القيادة 5، شو الفرق بينه وبين مستوى القيادة رقم 4. من أولا ثم ماذا للأشخاص المنضبطون. لازم نحدد الأشخاص قبل الماذا للمشروع. نحن بمرحلة التنامي. 3 واجه الحقائق القاسية للفكر المنضبط. مفهوم القنفذ بالفكر المنضبط، ننتقل لمرحلة الطفرة من التنامي إلى الطفرة. تيجي ثقافة الانضباط بالتنفيذ المنضبط، مسرعات التكنولوجيا بالتنفيذ المنضبط بتعطي طفرة. والحدافة راح نحكي عنها كمان بفكرة الحدافة، شو الفرق بينه وبين الحلقة المفرغة. مفهوم القنفذ الدوائر 3 راح نتكلم عنها بتفصيل. ثقافة الانضباط ومسرعات التكنولوجيا. هاي هي الدورة بشكل مختصر. 7 أفكار رئيسية اللي هي مستوى القيادة 5، من أولا ثم ماذا، واجه الحقائق القاسية، مفهوم القنفذ، ثقافة الانضباط ومسرعات التكنولوجيا، والحدافة. 1 أشخاص منضبطون. مستوى القيادة 5. يمكنك إنجاز أي شيء في الحياة شريطة ألا تهتم إلى من سيعزى الفضل إليه. في النهاية هاري استرومان: مهما بلغت الموهبة الفطرية للقائد، فإن تلك الموهبة لن تصل أبدا إلى أقصى قدراتها بدون الانضباط الذاتي. لازم الانضباط. قد ما كانت عندك موهبة، إذا ما صار عندك عملية انضباط ذاتي ما راح تحقق أقصى قدرات هاي الموهبة، مثل ما بيقول جون ماكسويل بكتابه أساسيات القيادة. طبعا جون ماكسويل راح نستعين فيه بكثير من أفكار هاي الدورة. خلال هاي الدورة كثير من الأفكار. جون ماكسويل من أبرز اللي كتبوا بموضوع القيادة leadership. أشخاص منضبطون. مستوى القيادة 5. عندنا 5 مستويات للقيادة مثل ما تكلم عنها جيم كولينز وفريق بحثه. التسلسل الهرمي للمستوى 5. المستوى الأول الفرد والقدرة العالية، يحقق إسهامات إنتاجية من خلال المعرفة والمهارات وعادات العمل الجيدة. هذا البيس، المستوى الأساسي. المستوى الثاني أعلى من وظيفة الفريق المساهم، يسهم بقدرات فردية إلى الوصول إلى أهداف المجموعة والعمل بفاعلية مع الآخرين في إطار المجموعة. المستوى الثالث المدير المختص، ينظم الناس والموارد والسعي بفعالية وكفاءة نحو الأهداف المحددة مسبقا. المستوى الرابع اللي هو المستوى الجيد، القائد الفعال، يحفز الالتزام والسعي الحثيث في ضوء رؤية واضحة ومقنعة وتشجيع معايير الأداء العالي. أما هذا المستوى 4 مش كافي، في مستوى أعلى منه اللي هو المستوى 5.
تنفيذي المستوى 5 يبني العظمة الدائمة من خلال المزيج المتناقض المكون من التواضع الشخصي والإرادة المهنية. يعني شو هي عناصر المستوى 5 من القيادة؟ ركنين أساسيين اللي هن التواضع الشخصي والإرادة المهنية. لازم يكون عندك لحتى تكون من مستوى القيادة 5 التواضع الشخصي زائد الإرادة المهنية. قادة المستوى 5 يوجهون احتياجات الأنا لديهم بعيدا عن أنفسهم نحو هدف أكبر وهو بناء شركة عظيمة. هذا لا يعني أن قادة المستوى 5 ليس لديهم شعور بالأنا أو المصلحة الشخصية في الواقع، هم طموحون للغاية، ولكن طموحهم أولا وأخيرا موجه لوين؟ نحو المؤسسة وليس نحو أنفسهم. في أمثلة كثير طبعا بيتكلم عنها جيم كولينز وفريق بحثه. ليش استبعدوا كرايزلر شركة السيارات اللي هي كوكا؟ هي كوكا الرئيس تبع شركة كرايزلر ما كان من المستوى 5، كان من المستوى 4. شو هي مكونات مستوى القيادة 5؟ التواضع زائد الإرادة يساوي مستوى القيادة 5 مثل ما قال جيم كولينز. ملخص جانبان مستوى القيادة 5: الإرادة المهنية والتواضع الشخصي. الإرادة المهنية يحقق نتائج رائعة ومحفز واضح في التحول من جيد إلى عظيم. التواضع الشخصي يظهر تواضع جد، يتجنب التملق والمداهنة العامة، ولم يكن أبدا من المتفاخرين. الإرادة المهنية يظهر عزما لا يلين للقيام بما يجب لتحقيق أفضل نتائج طويلة المدى مهما كانت الصعوبة. التواضع الشخصي يتصرف بإصرار هادئ معتمدا بشكل أساسي على المعايير الملهمة للتحفيز وليس الكاريزما الملهمة. الكاريزما مشكلة بمستوى القيادة 5. راح تنصدم من موضوع الكاريزما، إن الكاريزما هي عرقلة لمستوى القيادة 5. فبالتالي ما في شيء اسمه كاريزما بالشركات العظيمة. الشركات الجيدة ممكن يكون فيها قائد كاريزما، أوكي. الشركات العظيمة بدك تحط الكاريزما كعقبة في طريق تطور ونمو المشروع. الإرادة المهنية يضع معايير بناء شركة عظيمة دائمة وعدم الركون للعبور دون ذلك. التواضع الشخصي يوجه الطموح نحو الشركة وليس الذات، ويعد الخلفاء لنجاح أكبر في الجيل القادم. الإرادة المهنية ينظر في المرآة وليس خارج النافذة لتقاسم مسؤولية النتائج المتدنية وعدم إلقاء اللوم على أشخاص آخرين أو عوامل خارجية أو الحظ السيء. التواضع الشخصي ينظر خارج النافذة وليس إلى المرآة لتقاسم الفضل في نجاح الشركة مع الأشخاص الآخرين والعوامل الخارجية وحسن الحظ. في أكثر من 3-4 شركات المقارنة. شركات المقارنة المقصود فيها هون إنه الشركات اللي كانت جيدة ما استطاعت توصل لمرحلة العظمة، فهي شركات جيدة بس ما وصلت لمرحلة العظمة. وجد فريق عمل كولينز تنفيذيين يعدون خلفائهم للفشل أو يختارون خلفاء ضعفاء لهم أو الاثنين معا، مثل ما صار بشركة كرايزلر مع كوكا اللي باعت الشركة لشركة ألمانية بعد ما استقال لكوكا. فعندما قام فريق عمل كولينز بجدولة 5979 مقال بشكل منهجي في هذه الدراسة، وجدوا عددا أقل من المقالات أحاطت تاريخ تحول الشركات التي قفزت من جيد إلى عظيم مقارنة بالشركات المقارنة بمعامل مقدار 2. علاوة على ذلك نادرا ما كانوا
يجدون مقالات تركز على الرؤساء التنفيذيين للشركات التي قفزت من جيد إلى عظيم. يعني ما في شيء اسمه الرجل البطل الشجاع في الشركات العظيمة، في شيء اسمه المؤسسية. مستوى القيادة رقم 5. 10 رؤساء تنفيذيين من أصل 11 في الشركات التي قفزت من جيد إلى عظيم أتوا من داخل الشركة، و3 منهم أتوا عن طريق الوراثة العائلية. اتجهت شركات المقارنة إلى أشخاص من الخارج بتكرار مقداره 6 مرات، ولكنهم فشلوا في الحصول على نتائج عظيمة ومستدامة. يعني الموضوع ما له علاقة كرئيس تنفيذي من خارج الشركة أو من داخل الشركة. كل ما كان الرؤساء التنفيذيين من خارج الشركة كل ما كان أسوأ الشهات. قادة المستوى 5 ينظرون إلى خارج النافذة ليتقاسموا الفضل مع عوامل غير أنفسهم عندما تكون الأمور جيدة، وعندما لا يجدون شخصا معينا أو حدثا ليعزو إليه الفضل فهم يعطونه للحظ الجيد. في نفس الوقت فهم ينظرون إلى المرآة ليتقاسموا المسؤولية ولا يلومون الحظ السيء أبدا عندما تسوء الأمور، يتحملوا المسؤولية كاملة عن الفشل. أما في حالة النجاح فهم دائما يبحثوا عن شخص ساعدهم أو كان له الفضل. جون ماكسويل عنده نموذج اسمه المستويات الخمسة للقيادة بكتابه المستويات الخمسة للقيادة 5 Levels of Leadership. نموذج ثاني بيتقارب مع نموذج المستوى 5 للقيادة اللي جابه جيم كولينز بعد بحث فريق عمل جيم كولينز اللي توصلوا لنموذج اسمه المستوى 5 للقيادة. المستويات الخمسة للقيادة لجيم كولينز تتشابه فيها أشياء متشابهة. عندك المستوى الأول هو المنصب اللي بتكلم عنه جون ماكسويل. الحقوق يتبعك الآخرون لأنهم ملزمون بذلك. المستوى الثاني أعلى من المنصب اللي هو القبول، العلاقات يتبعك الآخرون لأنهم يريدون ذلك. المستوى الثالث الإنتاجية، النتائج يتبعك الآخرون بسبب ما حققته للمنظمة. والمستوى الرابع أعلى من الإنتاجية اللي هو تنمية الأفراد. تنمية الأفراد تجديد الإنتاج يتبعك الآخرون بسبب ما فعلته من أجلهم. المستوى الخمسة اللي هو أعلى مستوى بفعالية القيادة، المستويات الخمسة للقيادة اللي ابتكره جون ماكسويل اللي هو القمة. الاحترام يتبعك الآخرون بسبب ما أنت عليه وما تمثله اللي هو هذا المستوى 5 من القيادة. طبعا في نقاط تشابه مع المستوى 5 تبع جيم كولينز اللي هو بيوصل للاحترام. الناس بتتبعك لأنهم بيحترموك بسبب ما أنت عليه وما تمثله، اللي بيشمل التواضع زائد الإرادة. التواضع لازم يكون في تواضع من قائد المستوى 5، والإرادة إنه يسعى لنمو المنظمة. تمرين 2. ما هو الفرق بين القائد من المستوى 4 ومن المستوى 5 حسب نموذج كولينز؟ حدد 3 اختلافات على الأقل. شو الفرق بين القائد من المستوى الجيد اللي هو 4 والمستوى العظيم اللي هو 5؟ حدد 3 اختلافات على الأقل.
بننتقل لفكرة ثانية مهمة جدا بالأشخاص المنضبطون اللي هي من أولا ثم ماذا. كين كيسي بالكتاب ذا إلكتريك كول إيد أسيد تيست المؤلفة شو بيقول ستمر علينا أوقات عندما لا يمكننا انتظار أي شخص، فالآن إما أن تكون على متن الحافلة أو خارجها. جون ماكسويل بكتابه أساسيات الإعداد بيقول أولئك المقربون من القائد يحددون مستوى نجاح هذا القائد. أشخاص مهمين لدرجة أنهم أكثر أهمية من أنك تحط استراتيجية للشركة، ولا تحط خطة للشركة، ولا تحط الرسالة والمهمة والأهداف للشركة والرؤية للشركة. قبل كل هاي الأمور لازم تحدد مين الأشخاص اللي راح ينضموا معك لهي الشركة، مين الأشخاص اللي راح يكونوا على متن الحافلة، ومين الأشخاص اللي راح يكونوا خارج الحافلة. لم يعثر فريق عمل كولينز على أي نمط منهجي يربط بين التعويضات التنفيذية وعملية الانتقال من جيد إلى عظيم. فالأدلة ببساطة لا تدعم فكرة أن البنية المحددة للتعويضات التنفيذيين تعمل كعتلة أساسية في الانتقال بالشركة من جيد إلى عظيم. نعم، التعويضات والحوافز لها أهمية، ولكن أهميتها تعود لأسباب مختلفة بالنسبة للشركات التي قفزت من جيد إلى عظيم. لا ينبغي أن يكون الهدف من نظام التعويضات هو الحصول على السلوكيات المناسبة من الأشخاص غير المناسبين، بل ضم الأشخاص المناسبين لمتن الحافلة في المقام الأول وأبقاهم هناك. يعني بدل ما تجيب ناس مش محفزين ذاتيا وتعطيهم تعويضات وحوافز، أفضل من ذلك أنك تجيب الناس مناسبين، أشخاص مناسبين لمتن الحافلة في المقام الأول وأبقاهم هناك. رفضت شركة نيوكور تبع الصلب منتجات الصلب القول المأثور بأن الأشخاص هم أهم الأصول. في التحولات من جيد إلى عظيم الأشخاص ليسوا هم أهم الأصول، كان شو بل الأشخاص المناسبون هم أهم الأصول. لازم الأشخاص المناسبون إنك تلاحظ الأشخاص المناسبين مش الأشخاص المناسبين هم أهم أصولك اللي ممكن إنك تنطلق فيها من الأشخاص المنضبطون. هناك 6 شركات من أصل 11 شركة قفزت من جيد إلى عظيم لم تقم بأي عملية من عمليات تسريح الموظفين قبل تاريخ تحقيق الطفرة ب10 أعوام وحتى عام 1998، بينما سجلت الشركات الأربعة الأخرى حالة أو حالتين فقط من تسريح الموظفين. بمعنى شو؟ بمعنى هم اختاروا مظبوط من الأول. ما راح تسمع عن أي عمليات تسريح للموظفين أو راح تكون نادرة جدا. ليش؟ لأنهم اختاروا الموظفين المناسبين من الأصل. عندهم الHR Human Resources أو الموارد البشرية، عملية اختيار الموظفين تمت بشكل صحيح، فبالتالي هم ما احتاجوا لأنهم يشعروا بأنه اختاروا موظف بشكل خطأ. بالعكس من هيك اختاروا موظفين من الأساس صح. أولئك الذين يشاهدون شركات عظيمة يعرفون أن المتحكم النهائي في النمو بالنسبة لأي شركة عظيمة ليس هو الأسواق أو التكنولوجيا أو المنافسة أو المنتجات. مسرعات التكنولوجيا راح نتكلم عنها بفكرة مسرعات التكنولوجيا بعد شوي. مش التكنولوجيا اللي تشيد شركات عظيمة، لكن شو راح نتكلم عن فكرة مسرعات التكنولوجيا إنه شيء أهم من هذه الأشياء الأخرى، لا الأسواق ولا التكنولوجيا ولا المنافسة ولا المنتجات، لكن شو هو القدرة على الحصول على عدد كافي من الأشخاص المناسبين
والمحافظة عليهم. شو بيقول مبدأ باريس؟ شو مبدأ 20-80؟ 20% من الأولويات تعطي 80% من النتائج. 20% من الموظفين المناسبين يعطوني 80% من عظمة الشركة. جون ماكسويل بكتابه أساسيات الإعداد بيقول لازم يكون في صفات تتوافر بالقائد. لحتى يكون قائد لازم يكون يتوافر فيه عدد من الصفات. شو هي الصفات؟ الشخصية، لازم يكون عنده شخصية. 2 التأثير، لا يوجد قيادة بدون تأثير. 3 التوجه الذهني الإيجابي. 4 المهارات المتميزة في التعامل مع الناس. 5 المواهب الواضحة. 6 سجل الإنجازات السابقة. لازم يكون القائد فعال. شو نعرف من فعال؟ لازم يكون عنده سجل إنجازات سابقة. 7 الثقة، قائد واثق. 8 الانضباط الذاتي. من أهم الصفات اللي راح تكون بالقائد هي الانضباط الذاتي. يتكلم عنها جيم كونز. الانضباط، الجبن القريش، غسل الجبن القريش، راح نتكلم عنها بمفهوم القنفذ بعدين بفكرة مفهوم القنفذ. لازم يكون أشخاص منضبطين، فكر منضبط، تنفيذ منضبط. 9 مهارات التواصل الفعالة. 10 عدم الرضا عن الوضع الحالي، الصفات التي يجب توفرها في القائد لجون ماكسويل. تمرين 3 لماذا؟ من المهم تحديد الأشخاص أولا قبل تحديد الاستراتيجية أو الخطة أو الرؤية والرسالة والمهمة. حدد 3 أسباب لذلك. ليش الأشخاص؟ تحديد الأشخاص عملية أهم، أولويتها رقم 1 قبل كل العمليات الثانية إنك تبدأ مشروع، قبل إنك تعمل خطة استراتيجية، قبل كل هاي الأمور. العملية الأولى الأهمية اللي هي تحديد الأشخاص. حدد 3 أسباب لذلك. هيك نكون تكلمنا عن الأشخاص المنضبطين. ننتقل لفكرة ثانية اسمها الفكر المنضبط. واجه الحقائق، القاسية. الحياة مش دائما وردية، ومملكة أفلاطون مش دائما ممكن تتحقق على أرض الواقع. ما من خطأ في القيادة العامة أسوأ من التمسك بآمال زائفة سرعان ما تذهب أدراج الرياح. وينستون تشرشل، The Hang of Fate. جون ماكسويل بكتابه 15 قانون لا يقدر بثمن النمو شو بيقول كل مشكلة تسهم بمعرفة المرء بنفسه. لا يوجد خطأ في اتباع رؤية نحو العظمة. فقبل كل شيء الشركات التي قفزت من جيد إلى عظيم انطلقت لتحقيق العظمة، لكن على عكس الشركات المقارنة كانت تسقط الطريق نحو العظمة من خلال الحقائق القاسية للواقع. يعني ما كانت تتغمض عيونها عن الحقائق القاسية، كانت تعيش الواقع بحقائق قاسية. لما تحط رؤية للعظمة لازم تحط بعين اعتبارك جميع الحقائق القاسية اللي ممكن توقف في طريقك. نعم، القيادة تتمحور حول الرؤية، ولكنها تدور أيضا حول إيجاد مناخ تسمع فيه الحقيقة وتواجه فيه الحقائق القاسية. هناك فرق هائل بين فرصة التعبير عن رأيك والفرصة في أن يستمع إليك. يدرك قادة الشركات التي قفزت من جيد إلى عظيم هذا الفارق. إرساء ثقافة تتسنى للناس فرصة رائعة فيها بأن يكونوا محل إنصات، وفي نهاية المطاف أن يتم الإنصات إلى الحقيقة. بده يكون عندك حيادية وإنصاف لأنك تستمع إلى الحقيقة. مناخ
تسمع فيه الحقيقة وتواجه فيه الحقائق القاسية. كيف توفر مناخا تسمع فيه الحقيقة؟ عندنا 4 أفكار رئيسية لأنك تحط مناخ تسمع فيه الحقيقة. 1. خذ من خلال الأسئلة وليس الإجابات. يعني أنت بدك تقود الشركة راح تقودها من خلال الأسئلة مش الإجابات. وأنا كنت كتبت عدة مقالات عن السؤال بالشكل الصحيح على مدونات شبكة الجزيرة الإعلامية، ممكن ترجع له ووضح لك فيه عملية السؤال بمراحل ستيبس، خطوة خطوة، بحيث أنك تسأل نفسك أو الآخرين بطريقة صحيحة منهجية علمية. خذ من خلال الأسئلة وليس الإجابات. 2. شارك في الحوار وناقش ولا تجبر. عملية القيادة من المستوى 5 راح تكون مشاركة في الحوار والمناقشة وليس إجبار. وهذا الشيء بيشمل أنك يكون عندك استعداد للإنصات للحقيقة، استعداد داخلي. كتبت أنا كمان عن موضوع الحوار أكثر من مقال على مدونات شبكة الجزيرة الإعلامية وغيرها. كيف تحاور؟ ما الفرق بين الحوار والجدل والنقاش؟ لما يكون في شخصنة بالموضوع، لما يرتفع الصوت، لما يعلو صوت الجدال، فصوت الحقيقة راح ينخفض. ما راح تشوف أو تلاحظ الحقيقة. لما يبدأ الشخص بالموضوع أنت ما بتفهم شيء، فكرتك سيئة، خليها على الجنب. هون وصلنا لمرحلة الجدال والإجبار. البرين ستورمينج اللي هو العصف الذهني، أهم جزء بالبرين ستورمينج أنك ما ترفض أي فكرة انطرحت. بالبرين ستورمينج نحن ما ناقشنا صحة أو غلط الفكرة، نحن بهمنا نحصل على أكبر عدد من الأفكار بمرحلة البرين ستورمينج العصف الذهني. 3. حلل دون لوم. اللوم لا فائدة منه إطلاقا. 4. اعتمد آليات العلم الأحمر. شو هو العلم الأحمر؟ رح نتكلم عنه. في الواقع لم يجد فريق عمل كولينز أي دلائل على أن الشركات التي قفزت من جيد إلى عظيم كان لديها معلومات أكثر أو أفضل من الشركات المقارنة. البتة كلتا المجموعتين من الشركات كان لديها فعليا إمكانية وصول مماثلة إلى المعلومات المهمة. السر إذن لا يكمن في المعلومات الأفضل، لكن في تحويل المعلومات إلى معلومات لا يمكن تجاهلها. العلم الأحمر بمعنى الحقائق القاسية، بحيث أنك ما تقدر تتجاوزها أو تلف عليها أو تقفز من فوقها أو من تحتها، من تحت الطاولة. لا، في شيء اسمه العلم الأحمر لا يمكن تجاهلها. واجه الحقائق القاسية مفارقة ستوكديل. قصة بيرويها جيم كولينز. مفارقة ستوكديل خلاصتها: حافظ على ثقتك بأنك ستنتصر في النهاية بغض النظر عن المصاعب، وفي نفس الوقت لازم ترجع كفة الميزان. بنفس الوقت لما أنت عم تحافظ على ثقتك بأنك ستنتصر في النهاية بغض النظر عن المصاعب، لازم تواجه أكثر الحقائق قسوة
بواقعك الحالي مهما كانت، فأنت لازم توازن كفتي الميزان. كتابه 15 قانون لا يقبل الجدل للنمو جون ماكسويل. ما يعرفه جون ماكسويل عن التجارب السيئة، كتاب ممتاز جدا لجون ماكسويل، 15 قانون لا يقبل الجدل للنمو. 1. كل شخص لديه تجارب سيئة. كل شخص نعم، كل شخص لديه تجارب سيئة. 2. لا أحد يحب التجارب السيئة. طبعا ما حد بيحب أن يصير معه تجارب سيئة، وإنما كل شخص لديه تجارب سيئة. 3. القليل من الناس يجعلون من التجارب السيئة تجارب إيجابية. الفرق بين الجيد والعظيم إنه يجعل التجارب السيئة وتجارب إيجابية. جون ماكسويل بنفس الكتاب 15 قانون لا يقبل الجدل في النمو. كيف تحول ألمك إلى مكسب؟ قانون الألم بكتاب جون ماكسويل. اختر موقفا إيجابيا من الحياة. تمسك بإبداعك وطوره. تمسك بقيمة التجارب السيئة. التجارب السيئة لها قيمة؟ نعم. التجارب السيئة أفضل معلم. في كتاب ثاني لجون ماكسويل اسمه إما أن نفوز أو أن نفشل، حط عليها خط كاتب نتعلم، يعني you win or you lose، شاطب عليها كاتب learn. you win or you learn. 4. أصنع بعض التغييرات الجيدة بعد التعلم من التجارب السيئة. 5. تحمل مسؤولية الحياة التي تعيشها. تمرين 4. ما هي الأمور التي يجب التوقف عندها كحقائق قاسية قبل المضي قدما؟ شو الأشياء اللي راح تحط عندها علم أحمر؟ حدد 5 منها على الأقل. الفكر المنضبط ننتقل لشيء اسمه مفهوم القنفذ. بعد ما تكلمنا عن الحقائق القاسية، واجه الحقائق القاسية، ننتقل لشيء اسمه مفهوم القنفذ. اعرف نفسك، مخطوطات دلفي عن طريق أفلاطون. أشياء برلين شو بيقول؟ الثعلب يعرف أشياء كثيرة، لكن القنفذ يعرف شيئا واحدا كبيرا. مارفن بريسلر أستاذ جامعة برينستون بيقول: أتريد أن تعرف من الذي يميز الذين يتركون الأثر الأكبر عن كل الآخرين الذين يعادلونهم في مستوى الذكاء؟ إنهم قنافذ. قصة القنفذ والثعلب. شو هي قصة القنفذ والثعلب؟ كان ماشي القنفذ على الأرض عم يتمشى، والثعلب متخبي وين؟ ورا الشجرة. الثعلب شاف القنفذ وهو عم يتمشى، شافه فدارت براسه الأفكار مثل الوظيفة، تخباله بين الأغصان. ركز مع القنفذ، شافه للقنفذ، كل ما مشى لاحظه وخطط لاصطياده. سمع دبيب خطوات رجلين القنفذ، شعر باقتراب القنفذ، حاط له المكائد، قرب من القنفذ، شعر القنفذ باقتراب الثعلب. شو سوى القنفذ؟ قلب نفسه لكرة
من الشوك. هذا الشيء الوحيد اللي يستطيع القنفذ. خلى نفسه كرة شوك. لما شاف الثعلب صار كرة شوك، رجع الثعلب. نفس العملية بتتكرر كل يوم. يمشي القنفذ بالغابة، يلاحظ الثعلب يحيط حوالين مكائد. الثعلب مكار، بيقرب منه الثعلب للقنفذ مشان يصيده. شو بيسوي القنفذ لما يحس بالثعلب؟ بس شو بيقلب نفسه لكرة شوك. الثعلب ما عاد يقدر يوصله. مع كل مكائد الثعلب بيلف ويرجع. هؤلاء الذين أنشأوا شركات قفزت من جيد إلى عظيم كانوا بدرجة أو بأخرى قنافذ. لقد استخدموا طبيعة القنفذ لتطبيق ما نسميه مفهوم القنفذ على شركاتهم. نحن تصور لنا قصة قديمة اللي هي الخروف والثعلب. الخروف الغبي الضعيف، الثعلب المكارة بيصطاد الخروف بيستفيد منه. هون القصة مختلفة تماما. القنفذ هو الأذكى من الثعلب مع كل مكر الثعلب. لقد استخدموا طبيعة القنفذ لتطبيق ما نسميه مفهوم القنفذ على شركاتهم. وهؤلاء الذين قادوا الشركات المقارنة كانوا يميلون لأن يكونوا ثعالب، ولم يكتسبوا أبدا ميزة وضوح مفهوم القنفذ، بل أنهم كانوا مبعثرين ومشتتين وغير متسقين. مفهوم القنفذ هوك كونسبت بيشمل 3 دوائر رئيسية. تقاطع هاي الدوائر هو مفهوم القنفذ. باشن الشغف، الطموح، سكيل المهارة، والبروفيت القيمة المضافة، الدخل، الفائدة. الدوائر الثلاثة من مفهوم القنفذ ما تشعر بشغف عميق تجاهه. الدائرة الأولى، الدائرة الثانية ما يمكن أن تكون الأفضل في العالم فيه، والدائرة الثالثة ما يكون محركك الاقتصادي. تقاطع هذه الدوائر الثلاث هو مفهوم القنفذ والفكر المنضبط. نحن عم نتكلم بالفكر المنضبط. مفهوم القنفذ ليس هدفا لأن تكون الأفضل، أو استراتيجية لأن تكون الأفضل، أو نية لأن تكون الأفضل، أو خطة لأن تكون الأفضل. كان شو؟ بل إنه إدراك لما يمكنك أن تكون الأفضل فيه. الفرق جوهري بالتأكيد. عملية إدراك. مفهوم القنفذ هو عملية إدراك لما يمكنك أن تكون الأفضل فيه. يمكن للقاسم المشترك أن يكون خفي إلى حد كبير، بل أحيانا يكون غير واضح. المفتاح هو استخدام سؤال القاسم المشترك لاكتساب إدراك ورؤية فيما يتعلق بالنموذج الاقتصادي. نرجع نكرر على أهمية كلمة إدراك. يمكن للقاسم المشترك أن يكون خفي إلى حد كبير، بل أحيانا يكون غير واضح. المفتاح هو استخدام سؤال القاسم المشترك لاكتساب إدراك ورؤية فيما يتعلق بالنموذج الاقتصادي. مفهوم القنفذ في شيء اسمه المجلس. التوصل إلى مفهوم القنفذ عملية تكرارية. مفهوم القنفذ ما بيكون مرة واحدة. القنفذ هو مش السذاجة، هو البساطة. لما أينشتاين اخترع النسبية كان في قمة البساطة مع القمة. لما فرويد جاب فكرة الأنا والأنا العليا كان في قمة البساطة. مفهوم القنفذ. المجلس بمر بدائرة تكرارية اللي هي تطرح الأسئلة تقودها دوائر 3: الشغف، المحرك الاقتصادي، واللي هو ما يمكن أن تكون الأفضل في العالم فيه. تحليل تقوده الدوائر 3. بعد ما طرحت الأسئلة بتحلل. قرارات تنفيذية تقودها الدوائر 3. محادثة ومناقشة تقودها الدوائر 3. تطرح أسئلة، تحلل، تعطي قرارات تنفيذية، محادثة ومناقشة يعني قرارات.
هذا شيء اسمه المجلس. جيم تريسيل بيقول علامة التفوق واختبار العظمة والثبات. جون ماكسويل بكتابه 15 قانون لا يقدر بثمن للنمو بقانون الثبات، بيقول كيف تنمو في مجال الثبات على المبدأ؟ لازم تطرح على نفسك 4 أسئلة مهمة جدا. كيف تنمو في مجال الثبات على المبدأ؟ 4 أسئلة. السؤال الأول: هل تعلم ما تحتاج إلى تحسينه؟ لازم تحدد شو الشيء اللي بدك تحسنه وفقا لنموذج مفهوم القنفذ. 2: هل تعلم كيف يفترض أن تتطور؟ وفق تحفيزك بحسب نمط شخصيتك. في اختبارات كثيرة على نمط الشخصية MBTI وغيرها من الاختبارات الشخصية. والاختبار الشخصي الرباعي اللي هو تعبيري، تحليلي، قائد، والأربع أنماط الشخصية الرئيسية. وفي MBTI ممكن ترجع له تحليل شخصية MBTI، غيرها كثير تحليلات الأنماط الشخصية. ابدأ بالأشياء البسيطة وفقا لنموذج مفهوم القنفذ البسيط، عدم التشتت. كن صبورا وقدر العملية. العظمة ليست حدث وإنما عملية. السؤال الثالث: هل تعلم سبب رغبتك في الاستمرار في التطور؟ لازم تحدد السبب الجوهري والرئيسي لأنك تستمر بالتطور. السؤال الرابع: هل تعلم متى يفترض أن تتطور؟ راح نتكلم عن موضوع اللي هو ثقافة الانضباط بعد شوي. هل تعلم متى يفترض أن تتطور؟ في كثير أشياء لازم تقول لها لا، لازم ترفضها، لازم تختار متى يفترض أن تتطور وفقا لمفهوم قنفذك. هل تعلم متى يفترض أن تتطور؟ التمرين الخامس: حدد ما هي الدوائر الثلاثة التي تربط مشروعك بمفهوم القنفذ. تحت كل دائرة 3 نقاط. بدك تحدد بدائرة الشغف شو هي النقاط اللي بتزيد الشغف، دائرة المحرك الاقتصادي، دائرة ما الذي يمكن أن تكون أفضل في العالم فيه. حدد 3 نقاط بكل دائرة. نيجي لثقافة الانضباط. تنفيذ منضبط. بعد ما تكلمنا على الأشخاص المنضبطين، قادة المستوى 5 ومن أولا ثم ماذا، بعدين الفكر المنضبط اللي هو يمثل واجه، الحقائق، القاسية، ومفهوم القنفذ. نيجي للتنفيذ المنضبط اللي هو ثقافة الانضباط ومسرعات التكنولوجيا. ثقافة الانضباط دكتور فرانكل بكتابه ماذا يقول: الحرية ما هي إلا جزء من القصة ونصف الحقيقة، ولهذا أقترح أن يستبدل بتمثال الحرية الموجود على الساحل الشرقي تمثال المسؤولية على الساحل الغربي. جون ماكسويل بكتابه 21 قانون لا يقبل الجدل في القيادة، كتاب مهم جدا بالقيادة، يقول: كون المرء قائدا أمر يشبه كثيرا الاستثمار بالنجاح في سوق المال. إذا كان أملك هو أن تكسب ثروة في يوم واحد فإنك لن تنجح. العملية بدها صبر، العملية بدها صبر وليس الحدث. العملية، العظمة هي عملية تحتاج إلى زمن. ثقافة الانضباط. مصفوفة الانضباط الإبداعي للشركات التي قفزت من جيد إلى عظيم. نقارن بين أخلاقيات مبادرة الأعمال وثقافة الانضباط. لما تكون ثقافة الانضباط منخفضة وأخلاقيات الأعمال، أخلاقيات مبادرة الأعمال منخفضة، تكون منظمة بيروقراطية. بيروقراطية يعني شو؟ يعني أنا الرئيس وأنتوا أتباع، ما في أي استماع وإنصات للحقائق.
اللي تكلمنا عنها بواجه الحقائق القاسية، منظمة بيروقراطية. لما تكون ثقافة الانضباط مرتفعة وأخلاقيات مبادرة العمل منخفضة، بيكون منظمة ذات تسلسل هرمي hierarchical organization، يعني بتكون منظمة فيها أدوار وفيها انضباط صارم بالقوانين، وإنما ما في ديمقراطية. ثقافة الانضباط منخفضة وأخلاقيات مبادرة العمل مرتفعة، بتكون منظمة ناشئة جديدة، يعني فيها أريحية بالتعامل وفيها كل شيء بس ما فيها انضباط، بتكون منظمة ناشئة. لما تكون ثقافة الانضباط مرتفعة وأخلاقيات مبادرة الأعمال مرتفعة، بتكون المنظمة عظيمة. فلازم يكون في عندي ثقافة انضباط وأخلاقيات مبادرة الأعمال مرتفعة. بنت الشركات التي قفزت من جيد إلى عظيم أنظمة متسقة ذات قيود واضحة، لكنها أيضا منحت الناس الحرية والمسؤولية في إطار عمل النظام. لقد وظفت أشخاص يتمتعون بانضباط ذاتي والذين لا حاجة للتحكم فيهم. كانت شو تتحكم؟ ثقافة الانضباط ثم تحكمت في النظام وليس الأشخاص. يعني بيكون عندي نظام صارم وليس استبدادي. الفرق بين الاستبدادي أو البيروقراطية والنظام الصارم. النظام الصارم هو يتحكم بالنظام، أما البيروقراطي أو الأرستقراطي أو النظام اللي هو مسيطر بيتحكم بالأشخاص. شو هي مكونات النظام؟ صراحة راشد طبعا تكلم عن موضوع النظام بشكل مفصل بكثير من الحلقات. حدد مكونات النظام أو السيستم، يتكون من introduction مقدمة للنظام تشرح شو هو النظام، الميشن المهمة، سلوغان، اللوجو الشعار، الفيجن الرؤية، الجولز الأهداف، المينز القيم، والفاليوز القيم. الهيراركي التسلسل الهرمي، ستاندردز المعايير، البريسيدرز الشروط القبلية، والدو دونتس ما يجب وما لا يجب، والتشيك ليست قائمة التشيك. يرغب الجميع في أن يكون الأفضل، لكن أغلب المنظمات تفتقر للانضباط اللازم لتكتشف بوضوح لا غرور فيه ما يمكنها وأن تكون أفضل فيه، والإرادة اللازمة لفعل كل ما يتطلب الأمر لتحويل هذه الإمكانية إلى حقيقة. إنها تفتقر إلى الانضباط اللازم لغسل الجبن القريش. شو هو الجبن القريش؟ هو الجبن الحلو الملح قليل. غسل الجبن القريش ثقافة الانضباط تشمل كل النموذج اللي عمل بحث جيم كولينز فريق عمل. لازم يكون الانضباط بالثلاث مراحل اللي هن الأشخاص منضبطون، الفكر المنضبط، التنفيذ المنضبط، ينتقل من التنامي إلى الطفرة. يحتاج الأمر انضباطا لقول لا شكرا للفرص الكبيرة. حقيقة كون شيء ما فرصة مرة واحدة في العمر تعد غير ذات صلة إذا لم تتناسب مع الدوائر الثلاث. مفهوم القنفذ اللي نرجع له، هل الفرصة هاي تتوافق مع مفهوم الدوائر الثلاث ولا لا؟ إذا بدك تقول لا، لا شكرا حتى لو كانت فرص كبيرة. طبعا أنا تكلمت عن موضوع لا بعدة مقالات سواء بمدونات الجزيرة أو موقع مقالة أو النجاح نت أو عدة شبكات إعلامية، شرحت شلون تقدر تقول لا. لا هي حقك الطبيعي وتتساوى لا مع كلمة نعم. لازم يكون عندك كلمة لا، لا مقص لا، حتى لو الفرص الكبيرة. نعم
فرص كبيرة ما تتناسب مع مفهوم قنفذك اللي هو دوائرك الثلاث: شغفك وحركتك الاقتصادي الذي يمكن أن تكون أفضل في العالم فيه. إذا ما تتناسب، لا شكرا. عند التحول من جيد إلى عظيم يعد إعداد الميزانيات انضباطا لتحديد أي مجالات يجب أن يمول بشكل كامل، وأيها لا يجب أن يمول على الإطلاق. بعبارة أخرى، عملية الميزانية لا تتعلق بتبيين المقدار الذي ينال كل نشاط، بل بتحديد الأنشطة التي تدعم مفهوم القنفذ أفضل من غيرها والتي ينبغي تعزيزها بشكل كامل، وتحديد الأنشطة التي يجب التخلص منها بالكامل. ثقافة الانضباط بتشمل مش بس إنك تلتزم بمفهوم القنفذ، إنك تلتزم بالأشياء اللي بدك تعملها، أيضا تشمل ثقافة الانضباط إنك تلتزم بالأشياء اللي بدك تتخلص منها بالكامل، اللي ما بدك تعملها. جون ماكسويل بكتابه 21 قانون لا يقبل الجدل في القيادة يقول مراحل نمو القادة تمر ب5 مراحل نمو القادة. المرحلة الأولى: لا تعرف ما الذي لا تعرفه. طالما كان الإنسان لا يعرف ما الذي لا يعرفه فإنه لا ينمو أبدا. مرحلة اللاوعي بعدم المهارة. 2: تعرف بأنك بحاجة لأن تعرف. الوعي بعدم المهارة. 3: تعرف من الذي لا تعرفه. الوعي بعدم المهارة. 4: تعرف وتنمو. الوعي والمهارة، ويبدأ هذا بالظهور في وضوح. تنطلق ببساطة. 5: تنطلق ببساطة بسبب ما تعرفه. مرحلة اللاوعي بالمهارة، يعني تصير تلقائية خلاص. تمرين 6: حدد ما هي المشاريع التي سترفضها لتحافظ على ثقافة الانضباط في المشروعات. حدد 3 مشاريع على الأقل. حدد شو هي المشاريع اللي راح تقول لها لا حفاظا على مفهوم القنفذ عندك. حدد 3 مشاريع على الأقل. تكلمنا بموضوع التنفيذ المنضبط عن الحفاظ على ثقافة الانضباط. نيجي لموضوع مسرعات التكنولوجيا، موضوع مهم جدا بيوقع باشتراكه الكثير من الشركات. أغلب الناس يفضلون الموت على التفكير، الكثيرون يفعلون ذلك. برتراند راسل. التغيير الذي تحفزه التكنولوجيا ليس بشيء جديد. السؤال الحقيقي ليس ما هو دور التكنولوجيا، بالأحرى السؤال الحقيقي هو كيف تفكر الشركات التي قفزت من جيد إلى عظيم بشكل مختلف بخصوص التكنولوجيا. نرجع لمفهوم القنفذ. بدك تربط التكنولوجيا، شو من التكنولوجيا اللي بناسب مفهوم القنفذ عندك. عند استخدامها بشكل صحيح تصبح التكنولوجيا عامل تسريع للزخم وليست منتجة له. لم تبدأ مطلقا الشركات التي قفزت من جيد إلى عظيم تحولها بالريادة التكنولوجية، وذلك لسبب بسيط، وهو أنك لا تستطيع الاستفادة من التكنولوجيا حتى تعرف أي منها ذا صلة. وما هذه التكنولوجيا التي تعينك؟ إنها تلك فقط التي ترتبط بشكل مباشر بالدوائر الثلاث المتقاطعة الخاصة بمفهوم القنفذ. يعني بدك ترجع لمفهوم القنفذ، تشوف هل هاي التكنولوجيا بتخدم مفهوم القنفذ تبعي ولا لا. إذا لا، راح أرجع لمفهوم الالتزام المنضبط، يعني راح أرفض الأشياء اللي ما بتناسب مفهوم القنفذ عندي. من ثقافة الانضباط. لقد تفاجأ فريق عمل كولينز تماما باكتشاف أن 80% على الأقل من تنفيذي الشركات التي قفزت من جيد عظيم الذين أجروا معهم مقابلات لم يذكروا حتى التكنولوجيا كأحد العناصر الخمسة الأهم في عملية التحول. علاوة على ذلك، في الحالات التي ذكروا فيها التكنولوجيا كان متوسط تصنيفها في المرتبة الرابعة،
قام 2 فقط من التنفيذيين 84 الذين عقدت معهم مقابلة بتصنيفها في المرتبة الأولى. يعني مقابلات 84 اللي منها فريق عمل بحث جيم كومينز 2 بس من المقابلات 84 صنف التكنولوجيا بالمرتبة الأولى. كان متوسط تصنيفها بالمرتبة الرابعة بالحالات اللي ذكروا فيها التكنولوجيا، و80% ما ذكروها بالخمسة الأولى كأحد العناصر الخمسة الأهم في عملية التحول من جيد لعظيم. الدليل الموجود في الدراسة لا يدعم فكرة أن التغيير التكنولوجي يلعب دور أساسي في انهيار الشركات التي كانت عظيمة في وقت ما أو في المتوسط الذي لم يتغير الشركات الأخرى. قطعا التكنولوجيا مهمة، لا يمكنك أن تظل متخلفا عن الركب وتأمل أن تكون عظيم، لكن التكنولوجيا بحد ذاتها ليست أبدا السبب الأساسي لأي من العظمة أو الانهيار. هي عامل مسرع بس ما له علاقة لا بالعظمة ولا بالانهيار. وفكرة التخلف عن الركب كثير شركات بتوقع بشراكها اللي هي انهم بيخافوا انهم يتخلفوا عن الركب فبيقبلوا التكنولوجيا ما بترتبط بمفهوم القنفذ. فبدك تدير بالك انه هل التكنولوجيا هاي بترتبط بمفهوم القنفذ عندك؟ هل بتفوت بالدوائر الثلاث المتقاطعة لمفهوم القنفذ؟ وإلا فأنت راح ترفضها. ضمن السابق ما هي وسائل التكنولوجيا التي ترتبط بمفهوم القنفذ لديك والتي ستسرع الزخم؟ حدد 3 منها. نرجع بشكل رئيسي لمفهوم القنفذ. 3 دوائر: الشغف والعمل الاقتصادي وما الذي يمكنك أن تصبح الأفضل في العالم فيه. هل التكنولوجيا هاي اللي أنت راح تستخدمها وسائل التكنولوجيا ترتبط بمفهوم القنفذ عندك ولا لا؟ حدد 3 منها من الوسائل التي ترتبط وسائل التكنولوجيا التي ترتبط بمفهوم القنفذ لديك والتي ستسرع الزخم. النقطة الرئيسية السابعة اللي هي الحدافة. بعد ما تكلمنا عن الأشخاص المنضبطين قادة المستوى 5 ومن أولا ثم ماذا، وبعد ما تكلمنا عن الفكر المنضبط اللي هو واجه الحقائق القاسية ومفهوم القنفذ، وبعد ما تكلمنا عن التنفيذ المنضبط اللي هو بيشمل ثقافة الانضباط وأيضا وسائل التكنولوجيا مسرعات التكنولوجيا، نيجي لموضوع مهم جدا اللي هو الحدافة. الثورة تعني تدوير العجلة بجور سترافيلسكي. شو هي الحدافة؟ راح نشوف مع بعض الفيديو مدته 2 دقيقة بيشرح شو هي الحدافة بالميكانيك، طبعا بميكانيك السيارات موضوع الحدافة. وهي الفكرة تبع الحدافة بتمثل فكرة رئيسية جدا اللي خلت الشركات تنتقل من جيد لعظيم. نشوف المقطع سوا. Modern engines can deliver more torque and power than their larger capacity, multi-cylinder, and not so distant relatives. But they do this at the expense of increased engine harmonics. This is why dual mass flywheels are now installed. Hi, I'm Tony. Welcome to Order. انتقلت من جيد لعظيم. هون بيشرح الحدافة. Four-cylinder engines, diesels in particular, create severe vibrations every 180 degrees of crankshaft angle due to each cylinder firing pulse. Harmonic balancers absorb some of these vibrations, as do clutches, but they cannot control them effectively in small high-powered engines. The dual-mass flywheel was developed to reduce the effects of these excessive harmonics reaching the vehicle's clutch and transmission, causing premature failure of these components and unwanted noise and vibration transmitted to the occupants. The flywheel gets its name from its construction of a primary and secondary mass. These two decoupled masses are connected via a compression spring damper system
and supported by a bearing so they can rotate against each other. The primary mass is driven by and bolted to the crankshaft. This part of the DMF contains the compression arc springs, spring channel and cover. Torque is transferred to the secondary mass via the springs and centre flange, which is riveted in position. A bearing positioned between the primary and secondary mass makes independent radial movement possible. Like what you see? To gain access to the most advanced automotive technical training available, visit our website and be the best technician in the world. هاي هي الحدافة بشكل مختصر. لم يكن لدى الشركات التي قفزت من جيد إلى عظيم، طبعا الحدافة شيء هو جزء من محرك السيارة، راح أتكلم عنه بالشركات اللي قفزت من جيد لعظيم. لم يكن لدى الشركات التي قفزت من جيد إلى عظيم تسمية التحولات التي حدثت لها. لم يكن هناك حفل إطلاق لها أو شعار أو أي إحساس بوجود برنامج من أي نوع. قال بعض التنفيذيين أنهم لم يدركوا حتى أنه كان هناك تحول يحدث إلا بعد أن كانوا قد قاضوا فيه شوطا كبيرا. كان التحول في كثير من الأحيان أكثر وضوحا لهم بعد حدوث عما كان وقت حدوثه. يعني التحول من جيد لعظيم هو عملية ومرحلة وليس حدث. فبالتالي المراحل الست السابقة، الأشخاص المنضبطين والتنفيذ والفكر المنضبط والتنفيذ المنضبط، هي عملية مستمرة. الشركات التي قفزت من جيد إلى عظيم كانت معرضة لنفس ضغوط سوق وول ستريت قصيرة المدى التي تعرضت لها شركات المقارنة. ولكن على عكس شركات المقارنة، كانت الشركات التي قفزت من جيد إلى عظيم تتحلى بالصبر والانضباط في تتبعها لنموذج الحدافة في التحول من التنامي إلى الطفرة. على الرغم من هذه الضغوط، وفي النهاية حققت نتائج استثنائية باستخدام مقياس وول ستريت نفسها للنجاح. طبعا فكرة التنامي إلى الطفرة جايبها جيم كولينز من ديفيس اس لاندرز وكتابه The Wealth and Poverty of Nations, Why Some Are So Rich and Some So Poor in New York. www.norton&company 1998. في صفحة 200 يكتب لاندرز: المسألة هي حقا ثنائية الجانب. فأولا ماذا وكيف كسرت أي دولة حاجز العدم والمعرفة التقليدية لتصل إلى ذلك النمط الجديد للإنتاج. بالنظر إلى الجانب الأول فإنني سأشدد على التنامي، تراكم المعرفة والخبرة، والطفرة، الوصول إلى البدايات وتجاوزها. عندما قرأنا هذه الفقرة لاحظنا إمكانية تطبيقها على دراستنا، وقررنا تبني هذين المصطلحين في وصف الشركات التي قفزت من جيد إلى عظيم. في شيء اسمه التنامي، مرحلة التنامي، وبعدين بتيجي الطفرة. الطفرة ما بتيجي من أول بداية المشروع، لازم تمر بعملية تنامي. هذا الشيء اللي بفيد فيه الحداثة. في شيء اسمه التنامي، بعدين بتحدث الطفرة. تنامي لمرحلة معينة، بعدين الطفرة. تأثير الحدافة: يصطفى الناس تحمسهم النتائج. بعدين تبني الحدافة قوتها الدافعة. بعدين بيجي خطوات للأمام متسقة مع مفهوم القنفذ. بعدين تراكم النتائج المرئية. بتلف العجلة. تأثير الحدافة: يصطفى الناس تحمسهم النتائج. تبني الحدافة قوتها الدافعة. خطوات للأمام متسقة مع مفهوم القنفذ. تراكم النتائج المرئية. أهم شيء الأشخاص أول شيء بيصطفوا، بعدين تبني الحدافة قوتها الدافعة، ببلشوا يشتغلوا. خطوات للأمام متسقة مع مفهوم القنفذ، يشتغلوا متوافقين مع مفهوم القنفذ. بعدين تراكم النتائج المرئية، بتلف العجلة. هذا هو تأثير الحدافة. شو الفرق بين الحدافة والحلقة المفرغة؟
عندما تدعى الحدافة تقوم بتوضيح الأهداف لن يكون عليك أن تعبر عن أهدافك بحماس. يمكن للموظفين أن يستخلصوا بأنفسهم الزخم الحدافة أنه إذا وصلنا للقيام بهذا انظروا إلى أين يمكننا أن نذهب. عندما يقرر الناس في بينهم أن يغيروا الاحتمالية إلى نتائج فإن الهدف تقريبا يحدد نفسه. يعني ما فيش داعي لأنك تحدد الهدف. تأثير الحدافة لحاله مقبول بتوضيح الأهداف. كينيث بلانشارد وسبنسر جونسون بكتابهم المدير ذو أسلوب الدقيقة الواحدة بيوضحوا عملية سهولة الإدارة بثلاث أساسات الرئيسية اللي كتبوها بكتاب المدير ذو أسلوب الدقيقة الواحدة، اللي هو وضع الأهداف بدقيقة واحدة، الثناء لدقيقة واحدة، والتأنيب لدقيقة واحدة. طبعا بيرتبط بموضوع الحدافة اللي هو عندما تدعى الحدافة تقوم بتوضيح الأهداف لن يكون عليك أن تعبر عن أهدافك بحماس. يمكن للموظفين أن يستخلصوا بأنفسهم من زخم الحدافة أنه إذا وصلنا للقيام بهذا انظروا إلى أين يمكننا أن نذهب. عندما يقرر الناس فيما بينهم أن يغيروا الاحتمالية إلى نتائج فإن الهدف تقريبا يحدد نفسه. الحلقة المفرغة عكس الحدافة تماما، هي سبب في انهيار الشركات. الحلقة المفرغة اتجاه أو برنامج أو قائد أو حدث أو صيحة أو عملية استحواذ جديدة. طبعا من الأخطاء الشائعة إنه بيعتبروا إنه دمج الشركتين مع بعض ممكن يعمل عظمة بالشركة. هذا الشيء مش صحيح أبدا. دمج الشركتين إذا ما ارتبط مع مفهوم القنفذ هذا الشيء ما راح يسبب عظمة. اتجاه أو برنامج أو قائد أو حدث أو صيحة أو عملية استحواذ جديدة. لا تنام لا زخم متراكم بيعطينا نتائج مخيبة للأعمال، بيعطي استجابة دون إدراك. فنرجع لمفهوم القنفذ لازم يكون في إدراك. وبتدور الحلقة المفرغة اتجاه أو برنامج أو قائد أو حدث أو صيحة تكنولوجيا أو عملية استحواذ جديدة لها ترتبط بمفهوم القنفذ تعطي لا تنام لا زخم متراكم، تعطي نتائج مخيبة للأعمال، تعطي استجابة دون إدراك. تمرين 8 ما هو الفرق بين المفهوم الحدافة اللي بيعطي الزخم ومفهوم الحلقة المفرغة؟ حدد 3 نقاط. نوصل للخاتمة ملخص نموذج من جيد لعظيم. نجي للنموذج هون مثل ما عظيم 6 خطوات رئيسية والدائرة المكتوب عليهم الحدافة. ننتقل من التنامي للطفرة. أول شيء الأشخاص المنضبطين بيشمل مستوى القيادة 5. شو الفرق بينه وبين المستوى القيادة 4؟ تكلمنا عن من أول ثم ماذا. لازم تحدد الأشخاص أولا قبل كل شيء. ننتقل للفكر المنضبط اللي بيشمل واجه الحقائق القاسية وفرق تستخدم. وتكلمنا عن التنامي. ننتقل للطفرة اللي هو مفهوم القنفذ دوار الثلاث، الشغف والمحرك الاقتصادي وما الذي يمكن أن تكون أفضل في العالم فيه. وحكينا عن موضوع ثقافة الانضباط ومسرعات التكنولوجيا بالتنفيذ المنضبط بيشمل ثقافة الانضباط. لازم شو الأشياء اللي راح تقول لها لا يعني ما بترتبط بمفهوم القنفذ عندك. ومسرعات التكنولوجيا وشراك التكنولوجيا. وأيضا تكلمنا عن الحدافة وشو الفرق بينها وبين الحلقة المفرغة. الأهداف الكبيرة الشاقة الجريئة السيئة كما اتضح يميزها التفاخر، بينما الأهداف الكبيرة الشاقة الجريئة الجيدة يميزها شو؟ الإدراك. بالفعل عندما تجمع الإدراك الهادئ للدوائر الثلاث مع جرأة الأهداف الكبيرة الشاقة الجريئة أنك تحصل على مزيج قوي وساحر تقريبا. بالفعل في السؤال ليس لمن عظمة بل ما العمل الذي يجعلك تشعر بأنك مدفوع
لأن تجرب السعي وراء العظمة. إذا اضطررت أن تسأل لماذا ينبغي علينا أن نحاول جعل هذا الشيء عظيم؟ أليس النجاح كافيا؟ فإنك على الأرجح تقوم بنوع العمل الخاطئ. بكل ثقة أنك استوعبت المفاهيم اللي توصل لها فريق عمل بحث جيم كولينز للانتقال من جيد إلى عظيم. طبق المفاهيم السبعة اللي تكلمنا عنها خلال هذه الدورة، ننشرها لجميع اللي بتعرفهم ممكن يستفيدوا منها. والسلام عليكم ورحمة الله.